شواقع في المغرب عباد الله؟ علاش هاد الوقيته الاخرى ولينا كنسمعوا بزاف على اختفاء الاطفال الصغار؟ علاش؟ شفشاون، زاكوره، بني ملال، وزيد قاعد هادشي غير اللي بان. كل مرة قصة جديدة والخوف كيزيد يكثر. كاين اللي كيبان ليه بان هادشي هذا جاو متراكمين مع بعضياتهم مجرد صدفة، وكاين اللي كيقول بأن هادشي هذا موراه شي حاجة ما عارفينهاش. اليوم في هذا الفيديو نحاولوا نحللوا الموضوع بالعقل. شحال من حالة وقعت فعلا، وشنو هي الأسباب الممكنة كاع تكون، واش كاين شي منظمة مورا هاد الاختفاءات هادو مورا بعضياتهم زعما، ولا حنا غير كنكبروا الموضوع بسبب السوشيال ميديا. وزمان راه هادشي هذا راه كان واقيلا كان كثر، واقيلا كاع السوشيال ميديا كبرت الموضوع، ولا كيبان بانه مركز بزاف هذا الموضوع هذا. واخا الموضوع حساس بزاف نحاولوا نقلبوا على الحقيقة ديال الموضوع فينا هي، شواقع دابا بالضبط.